بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخواني أخواتي متتبعين قناة يوميات أم الصحراء، مرحبا بكم. بغيت نقدم لكم واحد التحلية زوينة بنينة وسهلة في نفس الوقت. كنحتاجو فيها لترو ديال الحليب. بالنسبة للمقادير الأخوات، اللي بغات دير نص لتر ديروا، يعني اللي بغات دير نص المقادير ديروا. المهم انا غنوريكم المقادير اللي درت وانتم لكم الاختيار، ممكن تستعملوا نص المقادير. غندير لتر ديال الحليب، وغنحتاج مايزينا. غادي ندير 4 ديال المعالق كبار ديال مايزينا، وغادي نحتاج قشور ديال 2 حامضات محكوكين، لان هاد التحليه غنديرها بنكهه الحامض. غندير 2 حامضات اللي غادي ندير، ولكن غادي ندير دابا مع الحليب غير 2 قشور، القشور ديال 2 حامضات. وغادي ندير 6 المعالق ديال سنيده. غنخلط العناصر وهانتوما معايا الاخوات. من بعد ما خلطت الحليب مع المكونات حركت مزيان. واحد النصيحه الاخوات، باش ما يتكورش لينا النشا مايزينا، ما تكورش لينا في الحليب، خصنا نخدموها هي الاولى في الحليب بارد. ندير المعالق، درت انا 4 المعالق ديال مايزينا، درتهم في الحليب يدروا الحليب، وحركت مزيان، حركتها مزيان مزيان حتى تحلات هي وسنيده وقشور الحامض. وغنديرهم فوق البوطه، وانا كنحرك حتى يعقد لينا الخليط. باش يولي عاقد هانتوما معايا. ها هو الاخوات، من بعد ما طاب وعقاد نتوما كما كتشوفوا، هو عرفتوه فاش كيبرد كيعقد اكثر. دابا غنعمر الكؤوس. ها هما الاخوات من بعد ما عمرت الكؤوس. فهاد الكؤوس الصغار كيعطيني 12 الكاس، الكؤوس الكبار كيعطينا 6، فانا هاد الكؤوس الصغار عطاني 12. دابا غادي ندخلهم للثلاجه باش يبردوا. اللي زربانه بهم دخلهم للفريغو، غندخلهم للثلاجه يبردوا على خاطرهم، بما نوجد الطبقه الثانيه وما نعمروهمش بزاف، نخليو فيهم شويه باش نديروا الطبقه الثانيه. الاخوات من بعد ما دخلت الكؤوس للثلاجه باش يبردوا، وجدت الطبقه الثانيه. دوك 2 حامضات اللي حكيت ودرت القشور ديالهم في الحليب عصرتهم. الاخوات ها هو الحامض، دوك 2 حامضات اللي حكيت القشره ديالهم ودرتها مع الحليب، ها هما عصرتهم، عطاوني نص كاس ديال عصير الحامض. زدت ليه كاس ديال الماء، هي المجموع كاس ونص. درتها دابا في الكاسرونه. غادي نزيد لها، ها هو شفتوا، دابا غنزيد لهم 2 معالق كبار ديال السكر سنيده. بالنسبه للحلاوه الاخوات لكم الاختيار، ممكن تزيدوا اكثر. بالنسبه لي انا ما كنبغيش الحلاوه بزاف، وبالنسبه حتى الحامض بعض المرات كنلقاو الحامض اللي كيكون حامض بزاف فكيبغي شويه السكر. المهم نتوما فاش غديروه فوق العافيه، فاش غتذوب سنيده مزيان ذوقوه. الا باقي خاصكم الحلاوه زيدوها. وكنزيدوا 2 معالق ديال مايزينا، 2 معالق كبار ديال مايزينا يكونوا عامرين باش تعقد لينا هاد لاصوص، هاد الطبقه الثانيه. صافي وغنحركها مزيان مع حد بارد، لان الا مشات تسخن غادي تكور لينا مايزينا. ونحركوه مزيان حتى يندمجوا. وغادي نزيد راس معلقه صغيره، شفتوا المعلقه اللي كنخدم بها انا صغيره، يعني راس معلقه صغيره ديال الخرقوم البلدي. اللي بغات دير ملون اصطناعي ديرو، غير المهم انا درت ملون طبيعي. صافي وكنحركو مزيان. بالنسبه للون على حسب، لان كاين الخرقوم اللي ما كيعطيناش اللون، فاش يكون كيطيب غادي تذوقوا الحلاوه وتشوفوا اللون. ونخليوه حتى يعقد، ونديروه طبقه ثانيه فوق الطبقه الاولى، نخليوه حتى يعقد فوق النار. الاخوات ها هي لاصوص ديال الحامض لما طابت، هانتوما شفتوا اللون اللي كتعطينا. بالنسبه للحلاوه الاخوات، فاش تحركوا ويذوب مزيان ذوقوا، لان مع الحامض كيجي حامض. والحلاوه على حسب الذوق، انا درت 2 معالق كبار عامرين، نتوما لكم الاختيار. انا جاني شويه حامض، ولكن حنا ما كنبغيوش الحلاوه بزاف. الحلاوه على حسب الذوق، نتوما هو كيطيب وانتوما كتذوقوا. بحال كنخليوه حتى كيعقد بحال هذا الشكل. ها هما الكؤوس ديالنا من بعد ما جمدوا. انا غندير هاد لاصوص فوق الكؤوس بحال هكذا.
كنديرو تقريبا 2 معالق كبار كافيين لكل كاس حسب لاصوص اللي خرجت لكم. الكاس بالنسبه للحامض كما قلت لكم نص كاس ديال عصير الحامض زدت ليه كاس ديال الماء. كنتكلم على كاس ديال العنبه، العباره بالكاس ديال العنبه يعني الكاس الكبير. كتعطينا حتى اللون زوين بالنسبه للخرقوم اللي درت طبيعي. حتى هو فاش كيكون كيطيب غادي تشوفوا الصفوريه وغتزيدوا على حساب الدرجه ديال اللون اللي بغيتو. راس معلقه راه كافي، ولكن كاين الخرقوم البلدي اللي ما كيطلقش اللون بزاف. صافي اخوات كما شفتوا. دابا غادي نرجعو للثلاجه وفاش يجمد غادي نزوقوه. الاخوات ها هو من بعد ما جمد زوقته بالمشماش، طريف ديال الحامض وورقه ديال النعناع صغيره. المهم الزواق كما قلت لكم حسب الذوق وحسب الاختيار وحسب اللي عندكم. فكنصحكم تجربوا هذه التحليه، صراحه كتجي زوينه وبارده خصوصا في هذه الحراره هذه. ومرحبا بكم، مرحبا بكم في قناه يوميات امل الصحراء. وما تنسوش اشتراك اعجاب وتبارطاجيو القناه مع اصحابكم وحبابكم. ومرحبا بكم.